بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نكملوا التصحيح ديال لا سيري الاولى ديال البروبابيليتي. بالنسبه للتمرين رقم جوج، التمرين رقم واحد كنا شفناه ديجا في الفيديو الاول. دابا غادي نشوفوا التمرين رقم جوج. اذا هنا في هذا التمرين تيختلف على التمرين رقم واحد، لان الكرات اللي عندنا هنايا ما فيهمش الالوان، فيهم الارقام. عندي في المجموع 9 ديال الكرات، عندي 5 ديال الكرات تيحملوا رقم صفر، و4 ديال الكرات فيهم رقم واحد. قلنا باش يمكننا نجاوبوا على هذا التمرين ونفهموه مزيان خاصنا جوج ديال الحوايج في الاول. خاصنا نعرفوا شحال من كره غادي نسيريو، وخاصنا نعرفوا اين الطريقه. اذا غادي نقراو التمرين. قالوا لنا ان ساك contient 9 boules indiscernables au toucher et porte les chiffres. دونك 5 فيهم صفر و4 فيهم رقم واحد. السؤال الاول قالوا لنا on tire aléatoirement et simultanément. donc une fois تيقولوا لي simultanément تنمشي للكاردينال. اي كاردينال غادي نحسبوه بالسي ديال بي من ان. اي كاردينال كما بغى يكون غادي نحسبوه بالسي ديال بي من ان. كاين واحد القواعد ما عطيتهم لكمش في التمرين رقم واحد باش ما تبقاوش تستعملوا كالكولاتريس بزاف. مثلا الى عندك السي ديال واحد من ان، هذا هو توجور ان. وإلا عندكم السي ديال ان من ان، مثلا نفس العدد 4 4 5 5 6 6، ديما هو واحد. مزيان. وإلا عندكم السي ديال ان موان من ان، غادي يعطينا توجور ان. يعني إلا كان الفرق بيناتهم هو واحد، ديما تناخدو هذا التحتاني. مثلا إلا عندنا 9 من 10 هو 10، 11 من 12 هو 12، وحنا غادي. اذا هادو باش نسهلوا علينا الحساب. قالوا لنا اون تيغ سيمولطانيمون دو بول، وعطاونا واحد ليفينمون ا. قالوا لنا ا لا سوم دي دو بول ولا دي دو شيفر كي بورت لي دو بول تيغي ايكال ا 1. حنا غادي نتيريو جوج ديال لي بول. قالوا لنا الا شدينا الرقم الاول اللي كاين في هذه وزدنا عليه الرقم الثاني خصو يعطينا واحد. اذا شكون هما الارقام اللي خصهم يكونوا هنايا؟ الارقام باينين، خاص يكون عندي الصفر مع الواحد باش المجموع ديال الصفر مع واحد يعطيني واحد. ما يمكنش نتيري جوج الكواري فيهم رقم صفر، لان الصفر زائد صفر غتعطينا صفر. وما يمكنش نتيري جوج الكواري فيهم رقم واحد، لان واحد زائد واحد يعطينا جوج. هما في ليفينمون ا قالوا لنا المجموع خاصو يكون هو واحد. اذا مادام عرفت النوع ديال الكواري اللي غادي نتيري، نقدر دابا نحسب البروبابيليتي. تنعرفوا بان بي ا قلنا هي الكاردينال ديال ا سور الكاردينال ديال اوميغا. مزيان. بالنسبه لهادي الكاردينال ديال ا، قلنا غادي نتيريو جوج كواري، وحده فيها رقم صفر وحده فيها رقم واحد. يعني سي وحده فيها رقم صفر، الكواري اللي فيهم رقم صفر كاينين 5، اي وحده فيها رقم واحد، يعني من 4، حيت كاينين 4 فيهم رقم واحد. هنا ما تنديروش صفر ولا واحد، هنا تنديرو العدد ديال الكواري من هذاك النوع. صافقين على الكاردينال دو اوميغا. قالوا لنا غادي نتيريو جوج كواري من 9، يعني سي ديال جوج من 9. مزيان. باش تعقلوا عليها قلنا الا كان نديرو اي، يعني كره فيها صفر، اي كره فيها واحد، تنديرو الضرب. وإلا كانت عندي او تنديرو الجمع. اذا هادو هما القواعد ديال الحساب بالنسبه لي كومبينيزون. سي قلنا هي لا كومبينيزون، التأليفات. مزيان. اذا الا بغينا نحسبوا هادي غادي تعطينا الفوق 5 في 4 هي قلنا 20 على سي ديال جوج من 9. الا حسبتو هذا غادي تعطيكم قلنا هي 9 في 8 على جوج غتعطينا 36. ممكن نختزلو هادو بجوج هما المضاعفات ديال 4. اذا غتبقى لنا 5 على 9.
إذن هذا بالنسبة للسؤال رقم واحد. غادي نمشي دابا للسؤال رقم جوج. إذا بالنسبة للسؤال رقم جوج قالوا لنا on considère le jeu suivant. Yahya tire aléatoirement et simultanément deux boules du sac et il gagne s'il tire deux boules portent le chiffre 1. Calculer la probabilité du gagne de Yahya. Alors, فوقاش غادي يربح يحيى؟ إلا تيرا جوج ديال الكواري بجوجهم فيهم رقم واحد. بحال هكا يعني غيسيروهم بجوج فيهم رقم واحد. إذا إلا بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي باش يربح يحيى، شنو غادي نقولوا؟ لا بروبابيليتي هو أن نقدروا نسميوها جي بي ديال جي يعني هو لو كاردينال دو جي sur le cardinal de اوميغا. صافين؟ إذا الكاردينال دو جي قالوا لنا جي يعني خص جوجهم يكون فيهم رقم واحد، يعني سي ديال جوج ملي فيهم رقم واحد يعني من 4 على 36 حيت ديجا حسبناها وخرجت لنا 36 كاردينال دو اوميغا. إذا سي ديال جوج من 4 هي 6 على 36. إلا اختزلنا غادي نلقاو هي 1 على 6. هذا بالنسبة للسؤال الثاني. بالنسبة لا كيسيون دو بي قالوا لنا مهدي جو لو ميم جو et il répète cette expérience 3 fois. Calculer la probabilité pour que Mehdi gagne exactement 2 fois. شنو هاد لو جو اللي غيلعب مهدي؟ غيلعب بحال يلعب يحيى. قالوا لنا يحيى tire aléatoirement et simultanément deux boules du sac et il gagne si deux boules portent le chiffre 1. مزيان؟ يعني دابا مهدي غادي يهز جوج كواري، غيهز جوج كواري نقيدو شنو هز ويعاود يحطهم ويعاود يهز، يعني عنده 3 تجربات. متفقين؟ يعني في هذه الحالة ان عندنا هو 3. متفقين؟ وشحال عدد المرات اللي غتصدق ليه هاد التجربة هادي هو ك. قالوا لنا حنايا ك ايكالا 2. قالوا لنا كالكولي لا بروبابيليتي بور كو مهدي غاني 2 فوا. متفقين؟ الوغ الا بغينا نحسبوا لا بروبابيليتي ديال مهدي انه يربح، قلنا على حساب القاعده اللي عندنا هنا هو السي. هاد كا قلنا هو عدد المرات اللي غادي تنجح فيها التجربه، وهاد ان هو عدد المرات اللي غادي تعاود فيها التجربه. يعني هنا عندنا جوج من 3 و لا بروبابيليتي انه يربح. هذه هي لا بروبابيليتي اللي حسبنا قبيله، اللي هي اللي خرجت لينا هنا 1 على 6، يعني هي 1 sur 6. سنديرو على بويسونس ك، يعني على بويسونس 2 فوا 1 موان نفسها هنا 1 sur 6 على بويسونس ان موان ك، يعني ان هي 3 ناقص جوج هي 1. إذا غادي تعطينا سي جوج من 3 هي 3، 1 على 6 أو كاري هي 1 على 36، 1 ناقص 1 على 6 هي 5 على 6. إذا شحال غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 5 في 3 هي 15، 6 36. إذا غادي تعطينا 36، 18 و 6 هي 24. إذا النتيجة هي هذه. صافين؟ دونك هذا هو البرانسيب ديال ليكسبيريونس ريبيتي. ليكسبيريونس من غادي نعاودوها تنجح وما تنجحش، هما تيكونوا عطاوني شحال من مره غادي نعاودوا ليكسبيريونس وشحال من مره بغاوها تنجح هذيك ليكسبيريونس. بيان سور الا كانت غادي تنجح جوج المرات غتبقى المره الثالثه ما غاديش تنجح. هذاك الشيء علاش عطاتنا هنا 1. غادي نمشيو للتمرين رقم 3. قالوا لنا ان sac contient 5 boules rouges porte les chiffres -2, -1, 0, 1, 2 et 3 boules vertes portent les chiffres -1, 0, 1 et 2 boules noires portent les chiffres -1, 1. دونك انا رسمتهم هنايا. عندنا 3 ديال لي كولور، عندنا الروج لو فيغ اي لو نوار، وكل وحده من هاد لي كولور فيها واحد الارقام.
عندنا moins 2 moins 1 0 1 2 moins 1 0 1 moins 1 et 1. La première question قالوا لنا فيها on tire aléatoirement et simultanément. alors on tire aléatoirement et simultanément يعني اي كاردينال قلنا غادي نحسبوه بالسي ديال بي من ان، وغادي نعاود بي هو لو نومبر دي بول تيغي و ان لو نومبر دي بول اللي كاينين في لو ساك. قالوا لنا اون تيغ سيمولتانيمون دو بول يعني غادي نتيريو توجور دو بول من لو ساك et soit x la variable aléatoire liée au nombre réel petit x, la valeur absolue de petit x fois la valeur absolue de petit y, c'est-à-dire que grand x عطاونا هي petit x fois petit y. وشنو هو x و y؟ x و y هما les deux chiffres qui portent les deux boules tirées. Déterminer la loi de la probabilité. alors حنا غادي نتيريو ديما deux boules. مزيان، هاد لي دو بول هادو من غادي نتيريوهم غادي يكون فيهم ارقام. غادي ناخذوا الارقام ديال لي بول اللي كاينين هنايا وغادي نديروا لهم لا فالور ابسوليو وغادي نضربوهم ببعضياتهم. الوغ هذاك النتيجه هي اكس. يعني هنا خصنا نديروا الحالات كاملين وما خصنا نساو حتى حاله. الا خديت الكره الاولى فيها زيرو والثانيه ما فيهاش زيرو يعني زيرو بار، الوغ ديما غادي تعطيني زيرو. مزيان، و الا خديتهم بجوجهم فيهم زيرو، اذا هاد الحاله غادي نقول اكس ايكالا زيرو، لان زيرو في اي حاجه هي زيرو وزيرو في زيرو هي زيرو. هادو هما جوج الحالات اللي ممكن ان اكس يساوي فيهم زيرو، اما يكون الكواري بجوجهم فيهم زيرو او لو وحده فيها زيرو وحده لا. الى تيريت موان زان متفقين مع الان، وحده فيها موان زان و ان، او بجوج فيهم موان زان او بجوج فيهم الان. في هذه الحاله اكس غادي يساوي واحد. متفقين؟ وإلا تيريت وحده فيها جوج، متفقين، والاخرى فيها الان، او جوج مع الموانزة، في هذه الحالة غادي تعطيني النتيجة x égale à 2. وإلا تيريت جوج مع موان 2 x غادي تعطيني 4. دونك لي فالور اللي غادي تاخد x شنو هما 0 1 2 et 4. إذا هادو هما الحالات اللي عندي. دابا هما قالوا لنا ديتيرميني لا لوا دو بروبابيليتي، يعني خاصني نحسب لا بروبابيليتي ديال شاك اكس. غادي نبدا بلا بروبابيليتي دو اكس ايكالا 0. قلنا فوقاش غادي يكون اكس ايكالا 0 الا كانت بجوجهم ايكالا 0. دابا من غادي نجي نشوف هنايا في الساك ما غاديش نبقى ننتبه للالوان، غادي نبقى نشوف غير الزيرو. يعني قلنا غادي يعطينا غادي نتيري وحده فيها بجوجهم فيهم زيرو، يعني السي ديال جوج ملي فيهم زيرو وكاينين اصلا غير جوج فيهم زيرو، او نتيري وحده فيها الزيرو وحده لا، يعني وحده من اللي فيهم زيرو ووحده من اللي ما فيهمش زيرو. اللي ما فيهم زيرو هما دوك كاملين في المجموع. قلنا عندنا 5 و5 هي 10. الا حيدنا جوج فوالا تبقى لنا 8 على سي ديال جوج من 10. الكاردينال ديال اوميغا هو جوج من 10، لان حنا غادي نتيريو دو بول وفي المجموع عندنا 10 ديال الكواري. اذا غادي نحسب هذا الشيء، جوج من جوج قلنا هي واحد، زائد واحد من جوج هي جوج، واحد من 8 هي 8، وهذه 10 قلنا غادي تعطينا هي 10 9 على جوج هي 45. اذا النتيجه غادي تعطينا 16 وواحد هي 17 على 45. غادي نمشي البي دو اكس ايكالا 1. قلنا فوقاش غادي يكون اكس ايكالا 1 الا كانت بجوجهم فيهم الان اولا بجوج فيهم الموانزان، اولا وحده فيها الان وحده فيهم الموانزان. اذا غادي ناخذ انا كاع هذوك اللي فيهم ان وموانزان وغادي نعتبرهم ك يعني نوع واحد.
اذا شحال من وحده عندي فيها موان زان و ان؟ عندي واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة. اذا غادي نتيري جوج من هادوك الستة. مزيان. على قلنا السي ديال جوج من عشرة عطاتنا هي 45. السي ديال جوج من ستة عطينا ستة في خمسة على جوج هي 15 على 45. ممكن نختزلوها لا بغينا ولا نخليوها باش في الاخر نبغيو نتاكدوا تجينا ساهل بلا ما نعاودو نوحدو الماء. بالنسبه لبي ديال اكس ايكالا 2 قلنا فوقاش اكس غادي تكون تساوي جوج الا هزيت وحده من اللي فيهم جوج ووحده من اللي فيهم الواحد. شحال من وحده فيهم جوج؟ كاين واحد وكاين موان 2 و 2. عندنا حنا تنخدمو بلا فالور ابسولي. نقدر هنا ندير لا فالور ابسولي ونبقى نحيد كاع هذوك الحالات الاخرين. اذا غادي نتيري وحده من اللي فيهم رقم جوج، كاينين جوج، ووحده من اللي فيهم رقم واحد قلنا شحال؟ كاينين 6 على 45. اذا عطينا جوج 6 على 45 هي 12 على 45. بقاتنا الحالة الأخيرة هي بي ديال إكس إيكالا 4. فوقاش غادي يكون إكس إيكالا 4؟ قلنا إلا تيرينا جوج من هادوك اللي فيهم جوج أولا ناقص جوج على 45. إذا عتعطينا واحد على 45. متفقين؟ إذا لا لوا دو بروبابيليتي هي هادي. هو هذا الجدول هذا انا عمرت هذوك النتائج اللي خرجوا لنا. قلنا الا بغينا نتاكدوا من هاد النتائج واش صحاح ولا لا خاصنا ضروري نحسبوهم ويعطينا المجموع تساوي واحد. اذا جمعنا 17 و 15 عطينا 32. 32 مع 12 هي 44 زائد واحد هي 45. 45 على 45 راه النتيجه تعطينا واحد. اذا هادشي عندنا صحيح. غادي نمشيو دابا للسؤال الثاني. دابا غادي يبدلوا لنا الطريقه ديال السحب. قالوا لنا اون تير سكسيسيفمون اي سون ريميز. من تيقولوا لنا سكسيسيفمون اي سون ريميز هنا تنخدموا ب ا ديال بي من ان. يعني اي كاردينال غادي نحسبو غادي نخدم بالا. المشكل اللي كاين في اولا الفرق اللي بينه وبين سي هو ان الترتيب تيولي مهم. غادي نشوفوا الحالات اللي فيهم الترتيب تيولي مهم. اذا قالوا لنا اون تيغ سكسيسيفمون اي سون ريميز دو بول. يعني حنا ديما هذيك بي غادي تكون هي جوج دو بول. غادي نشوفوا في لا كيسيون ا قالوا لنا ديتيرميني لو نومبر دي كا بوسيبل. من تنقولوا لو نومبر دي كا بوسيبل هو الكاردينال دو اوميغا، حيت ما يبقاش عندنا الكاردينال دو اوميغا بحال الحاله الاولى لان دابا غادي نخدموا ب سكسيسيفمون سون ريميز. الوغ لو كاردينال دو اوميغا هو ا. قلنا شحال غنتيريو؟ دو بول وفي الاصل عندنا 10. اذا الطريقه ديال الحساب ديال هذا ديما تنبداو بالعشرة ونبقاو غاديين وتنقصوا بالواحد حداش غنحبسوا عند الرقم الثاني لان هنا عندي جوج. هذه اسهل طريقه باش تحسبوا هاد ا. كون كان قلت لكم عندي هنا 3 غادي نحبس عند 8. كون كان عندي 4 غنحبس عند 7 وانا غادي. يعني هنايا هذا رقم واحد هذا رقم جوج. علاش؟ حيت هنا عندنا جوج. بالنسبه لا كيسيون بي قالوا لنا calculer la probabilité de A et la probabilité de A de B sachant que A est réalisé. Alors نبدا بلا probabilité de A. A قالوا لنا هي les deux boules ont deux couleurs différentes. Les deux boules ont deux couleurs différentes. احنا عندنا 3 بول. يعني اما غادي نتيري وحده من الحمر من الكحلين وحده من لو فير، اولا وحده من الكحلين وحده من لو روج، اولا وحده من لو روج من لو فير وحده من لو روج. دابا هاد الحالات هادو شويه صعاب. شنو هو العكس ديال ديفيرون؟ هو الميم كولور. متفقين؟ الوغ نقدر نحسب العكس ديال ا. في هاد الحاله غادي نخدم بهذيك بي ا تتساوي واحد ناقص بي ا بار. فوقاش نخدم بهاد الحاله؟ الا كان هاد بي ا صعيب نقدر نحسب بي ا بار تتكون سهله ومن بعد تنعوض في هاد العلاقه هادي. اذا نعاود نشرح لكم شنو هي ا بار. قالوا لنا ا هي خص يكونوا لي كولور ديفيرون
ا بار بيان سور غادي تكون هو الميم كولور. اش تعني ميم كولور؟ يعني غادي نتيري بجوجهم فيرت او بجوجهم نواغ او بجوجهم غوج. ولاحظوا معايا هنايا ما غاديش نبقاو نهضروا على الارقام، دابا غير الالوان. اذا لا بروبابيليتي دو ابار شنو هي؟ هي قلنا التحدي مثلا نقسمو على الكاردينال دو اوميغا اللي هو ما كملتوش هنايا هو 90. اذا قالوا لنا تيري دو بول فيرت يعني ا جوج من لي فيرت من ثلاثة، او قلنا ديما او هي بلوس ا جوج من لي نوار لي جوج، او ا جوج من لي غوج اللي هما 5. اذا هادي قلنا تنبدا ديما بهذا التحتاني هذا، متفقين؟ وتنبقاو غاديين ناقصين. هنا غادي نحبس عند جوج او جوج في واحد او 5 في 4 على 90. اذا شحال غادي تعطينا هادي؟ 6 زائد جوج زائد 20 على 90 غادي تعطينا هي 22 و 6 هي 28 على 90. بغينا نختزلوها راه ممكن نختزلوها من بعد. صافي مزيان. اذا هذه هي النتيجه ديال بي ا بار. دابا غادي نمشي ل بي ا. بي ا قلنا هي واحد. اذا من بعد ما حسبنا بي ا بار قلنا بان بي ا شحال تساوي؟ هي واحد ناقص بي ديال ا بار. اذا هي واحد ناقص 28 على 90. اذا كنتيجة غادي تعطينا هي 62 على 90 اللي هي 31 على 45. من بعد طلبوا منا نحسبوا بي ديال بي sachant que A est réalisé. هذه تتقرا P de B sachant que A est réalisé. ويمكن نرمزوا ليها aussi par P de B sachant que A est réalisé. هذه تتسمى la probabilité conditionnelle، الاحتمال الشرطي، وهذا A هي la condition. إذا بغينا نحسبوا الاحتمال ديال حدوث الحدث B علما أن A محقق. إذا هذه هي لا كونديسيون. هذه عندها طريقة واحدة باش نحسبوها، هو بي ديال A تقاطع B، بي ديال A انتر B على بي ديال A. يعني ديما تنديرو التقاطع ديال هذا وهذا أو بي وتنقسمو على الشرط يعني بي A. هذا ديجا حسبناه بقى لينا هذا. إذا شنو هو A تقاطع بي؟ هذا بدوره هذا هو حدث جديد. هذا راه حدث جديد. شنو تيقول هذا الحدث؟ تيقول لنا مين تنقولوا بعدا ا تقاطع بي يعني ا انتر بي يعني خص يكون ا و بي، يعني ا اي بي بجوجهم متحققين على فوا. شنو تيقول ا؟ تيقول لنا لي دو بول اون دو كولور ديفيرون، سيتادير خص تكون وحده كحله ووحده حمراء، و تكون وحده كحله ووحده خضراء، و تكون وحده خضراء ووحده حمراء. هذا هو ا. و بي قالوا لنا لي دو بول بورت دي شيفر ستريكتومون بوزيتيف، يعني ان لي شيفر اللي كاينين في هاد لي بول هادو خاصهم يكونوا موجبين قطعا، يعني اما يكونوا تساوي واحد او لا يكونوا تساويو جوج، حيت هادو هما لي بوسيبيليتي اللي عندنا. اذا الا بغينا نحسبوا بي ديال ا تقاطع بي، دونك هاد الكواري كاملين قلنا خص يكون فيهم اما 1 او 2، هادو هما اللي خصهم يكونوا فيهم. مزيان. اذا غادي نقسمو حنا ديما على الكاردينال ديال اوميغا و غادي نبداو نحسبوا. دونك بالنسبه للكحلين قلنا كاينين جوج،
ولكن وحدة فيها ناقص واحد وحدة واحد. إذا بقات لينا غير كرة من الكحلين اللي فيها رقم واحد. بالنسبة للحمرين عندنا قلنا في الحمرين عندنا جوج اللي فيهم رقم موجب قطعا. بالنسبة للكحلين قلنا واحد، والخضرين حتى هما واحد. إذا غادي نبدا بهذا الاحتمال هذا، هذه الإمكانية الإمكانية عندنا غادي نتيري وحدة من الكحلين، يعني وحدة من واحد، A وحدة من الحمرين كاينين جوج. قلنا هاد أ تيكون فيها الترتيب مهم، يعني ضروري نضرب في معدل الترتيب، خصني ضروري نضرب في معدل الترتيب. إذا عندي كرة يعني معدل الترتيب هو جوج. و الكحل مع الخضر يعني أ ديال واحد من واحد، و أ واحد من واحد، وغادي نضرب عندي أ في أ، يعني واحد في واحد هي جوج. وبالنسبة للثانية هي نفس الشيء، يعني أ وحدة من الخضرين يعني من واحد، و أ وحدة من جوج، وغادي نضرب في معدل الترتيب اللي هو جوج. إذا غادي تعطيني هي جوج في واحد في جوج زائد جوج في واحد زائد جوج في واحد في جوج، هادشي على 90. إذا غادي تعطيني 4 زائد جوج زائد 4 على 90، تعطيني 10 على 90 هي 1 على 9. إذا هذا هو الاحتمال الشرطي. باش ما نساوش نرجع نشرح لكم هذا معدل الترتيب. إلا كان عندك، نعطيكم دي زيكزامبل. إلا عندك أ مثلا وحدة من واحد النوع في أ وحدة من واحد النوع في أ وحدة من واحد النوع، معدل الترتيب شحال تيساوي؟ معدل الترتيب اللي تنضرب فيه ديما تنجمع المجموع ديال هادو واحد جوج ثلاثة. إذا تندير 3 فاكتوريال على كل وحدة بوحدها، يعني واحد فاكتوريال في واحد فاكتوريال في واحد فاكتوريال. يعني معدل الترتيب هكا تنحسبو، ديما تنضربو الفوق تنديرو المجموع ديال هادو شحال ما بغا يكونوا، والتحت تنديرو كل نوع بوحديتو. نعطيكم شي مثال آخر. مثلا إلا عندي معدل الترتيب عندي مثلا أ ديال جوج من 4 في أ ديال 3 من 5. إذا فاش غادي نضرب؟ غادي نضرب في 5 فاكتوريال على كل وحدة بوحدها، يعني جوج فاكتوريال في 3 فاكتوريال. متفقين؟ إذا هذه هي الطريقة كيفاش نحسب معدل الترتيب، وسنكونوا سالينا السلسلة رقم 1 ديال البروبابيليتي.